خبر صار لجماهير النادي الأهلي، وتستمر الأفراح والأخبار السعيدة لجماهير النادي الأهلي. بطولة جديدة هيشارك فيها النادي الأهلي، وهي بطولة دوري السوبر الإفريقي، واللي بتقام لأول مرة هذا العام 2023، وهتكون بدايتها في شهر أكتوبر اللي جاي بإذن الله من يوم 17 ليوم 20. هتكون أول مباراة، وهنقول لحضراتكم نظام البطولة والفرق المشاركة في البطولة مع النادي الأهلي. 8 فرق هتكون السنة دي موجودة في البطولة، لكن البطولة دي يا جماعة من السنة الجاية هتكون مكونة من 24 فريق هيلعبوا بنظام الدوري من دورين، وهنوصل ان يتأهل 8 فرق ان شاء الله يلعبوا دور ربع نهائي وبعدين قبل النهائي والنهائي. لكن السنه دي زي ما قلت لحضراتكم هيكتفى ان هتبدا البطوله ب8 فرق فقط، وهم افضل 8 فرق في افريقيا متقسمين لمستويين، مستوى A ومستوى B. طبعا النادي الاهلي المصري في المستوى A، وهنقول لحضراتكم فرق مستوى A ومستوى B والفرق اللي هتقابل بعض كمان ان شاء الله، وفي قرعه هتتعمل، وهيكون زي ما قلت لحضراتكم بدايه البطوله في 17 اكتوبر المقبل باذن الله عز وجل. وطبعا التصنيف ده بيكون وفقا للاتحاد الافريقي. 4 فرق هتكون في التصنيف A، وهي النادي الاهلي المصري ونادي الوداد المغربي والترجي التونسي وصن داونز بطل جنوب افريقيا. و4 فرق هتكون في المستوى B، وهي فرق انيمبا وسيمبا وبترو اتلتيكو ومازيمبي الكونغولي، عشان يكونوا 8 فرق هتقام اول بطوله سوبر افريقي بين ال8 فرق دول زي ما قلت لحضراتكم بنظام الذهاب والاياب بين ال4 فرق في المستوى A والمستوى B، علشان يتأهل من ال8 فرق 4 فرق بعد ما يلعبوا بنظام الذهاب والإياب زي ما قلت لحضراتكم للدور قبل النهائي، ويلعبوا أيضا بنظام خروج المغلوب لحد المباراة النهائية. بطولة جميلة جدا، بطولة ممتعة فيها أكبر 8 فرق في إفريقيا حسب تصنيف الاتحاد الإفريقي زي ما قلت لحضراتكم. بالتوفيق للنادي الأهلي. هنوافي حضراتكم بالأخبار وبالتفاصيل الكاملة عن البطولة دي، لكن كمان والخبر اللي أنا قلت هقوله لحضراتكم هو الخبر الأسعد، إن النادي الأهلي وال8 فرق كلهم بصراحة هيعفوا من الأدوار التمهيدية سواء في بطولة دوري أبطال إفريقيا أو في الكونفدرالية، علشان يلعب الأهلي مباشرة في دور المجموعات اللي هو دور ال 32 من دوري أبطال إفريقيا. بالتوفيق للنادي الاهلي اللي دايما مشرف مصر، وان شاء الله ان شاء الله السنه الجايه نشوف نادي الزمالك في بطوله دوري السوبر الافريقي متالق مع النادي الاهلي.